Bon, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je vais essayer de vous expliquer comment utiliser Illustrator d'une façon simple et rapide. Bientôt, les méthodes que j'utilise couramment dans mes dessins. اللي شكون تحصيلها ولا باش تخدم ان ديسان سامبل. كاين صوالح هكا يسهلوا عليك الديسان ليفيكتياسيون تاع الديسان تاعك. Premièrement, il faut connaître les outils. Tu as Illustrator, par exemple, la sélection directe, la plume, tout ça. Euh, كاين هنا une chaîne YouTube تاع محمد خيال هذا. C'est un égyptien ديزاينر يخدم بالفوتوشوب، يخدم إليستريتور. كيما هنايا عندنا بلاي ليست تاع إليستريتور فيها ليكسبليكاسيون تاع إليستريتور من أ لزد. اكسبليكاسيون تاع شاك اوتي هنايا راكم تشوفوا عند شاك اوتي عنده فيديو سبيسيال. ماشي اوبليجي تكون تميتريزي شاك اوتي، المهم تعرف بلي باغ اكزومبل لا سيليكسيون تسيليكسيوني بيها، لا بلوم ديسيني بيها. باغ اكزومبل تكون تخدم ان ديسان كيما هكا، طحت في بروبليم على بالك بلي تسحق هاد لوتي فلان، تروح تحوس عليه في يوتيوب، تفهم اكزاكتومون كش لا ميثود دو طرافاي، عاد تولي تكمل الديسان تاعك فاسيلمون. دوزيامون عندنا باغ اكزومبل غادي نخدم بها بزاف. باغ اكزومبل هنايا عندنا هاد ليكزومبل تاع الفانوس، لقيته واجد ماذا بيك، مي دي فوا اوبليجي عليك تخدم هكا، تخدم ان ديسان ان بو كومبليكي. بيان سور ما غاديش نروح هنايا نحكم لابلي نبدا نديسيني من راسي، ولا ميم ما غاديش نجيب، قادر نجيب هكا تصويره ونقعد نتبع حبه حبه. مي نو، كاين ميثود تري سامبل رابيد سهل عليك شحال من حاجه. باغ اكزومبل شخص هنا خصنا فانوس، تحوس على فانوس في جوجل فوتو، يخرجوا لك بليزيور موديل، تخيل نيمبورت كال موديل. باغ اكزومبل انا طلعت هذا الموديل سامبل، راه عندي هنايا تكوبيه الاليستريتور كيما راه هكا، دقيقه كيما راه هكا. صح راني دايرها في الكارت الاول، هذه ما كاينش. دير ان دوزيام كارت، الكارت الاول نديرويه باسكو غادي نديسينو فوق هاد لو ديسون، ما يليقش نموديفو هاد لو ديسون، نموديفو غير فوقه. جيب لا بلوم وتقعد غير بشويه عليك، باغ اكزومبل هنايا تبدا ديسيني غير حبه حبه. ديسيني فوقها غير حبه حبه. خير ملي تبدا ديسيني ان ديسان من الاول من راسك. هنايا غادي تكون ليكزيكسيون تري رابيد، تخدمها رابيدمون و فاسيلمون. المهم حتى لافان تاع تكملها غير بشويه بشويه، تكمله لا كي تكمل دير سيليكسيون، عطيه دي كولور، عطيه مش عارف كل واحد وخدمته كي دايره. بون هذه هي باش تخدم دي تروك شويه هكا ديفيسيل، هذه حاجه باش تسهل عليك لو ديسون. troisièmement شا عندنا باغ اكزومبل اه troisièmement عندنا حاجه اسمها لي فيكتور. لي فيكتور هادو فريمون تنقص عليك بزاف صوالح، دي فوا تلقى دي ديسون واجدين دي فيكتور سموهم. دي زيكزومبل دي فيكتور، باغ اكزومبل هذا ان فيكتور تلقاه illustrator في جوجل، دي فوا تلقاهم gratuit، دي فوا تلقاهم payant. باغ اكزومبل هذا gratuit كيش دير باش تطلع دي فيكتور؟ كاين واحد السيت سموه فري اف ار فري بيك، تروح تحوس فيه تما، تحوس عليه في جوجل، يخرج لك كيما هكا. وين تكتب حاجه باغي تحوس عليها تكتبها هنا. باغ اكزومبل حنايا عندنا جيني سيفيل، تكتب سيفيل انجينيرينغ
دير غاتوي فيكتور وتحوس يعطوك يخرجولك دي ريزولطا. خايل اللي عجبك باغ اكزومبل هذا هنايا يبان شباب، تحقه شحال من ديسان تحقه تيليشارجيه. كي تيليشارجيه يخرجلك كيما هكا، تبقى تكوبيه كيما راه قاع تيتيليزيه شحال من ديسان. باغ اكزومبل انا خدمت به knowledge day يوم العلم، كما هنايا هاد الكاسك هادو قاع هادو هنايا كاين 3 فيكتور ولا 4 باغ اكزومبل ديجا غير الفيكتور تاع هاد اللي راه في لاغيير بلون سيت ان فيكتور، هذا فيكتور هذا فيكتور. درت لهم اسامبلاج شويه كتبها شويه، سي تري سامبل سي تري رابيد. يبقاو لي تريك تاع الكتابة باغ اكزومبل اون عرب. كاين دي بي سي ما فيهمش بزاف لي تيب تاع الكتابة. باغ اكزومبل انا غير فورماتيت بي سي تاعي، شحال من تيب تاع الكتابة راه لي عاشيت نعاود كاع انستالي دي تيب جدد باش طلع كتابة جديدة. تروح باغ اكزومبل عربية اللي مكانش بزاف في ليستريتور، تروح باغ اكزومبل لهاد لو سيت brushes.com انت تبدا تخيل الكتابة اللي باغيها. باغ اكزومبل مش عارف نيمبورت كيل كتابة، تيليشارجيها تانستاليها فاسيلمون وتوتيليزيها في لي ديسان تاعك. بون هادي هي الفيديو تاع دوجوردي، جيسبر تكون عجبتكم. اذا اعجبك الفيديو متنساش دير جيم اللي كنا هادوك صوالح. بون نعطيكم لي كيسيون تقدروا تسقسوني في البريفي. باي باي، ميرسي.